شلونكم حبايب قلبي؟ السلام عليكم، حيا الله الشباب. اليوم طبعا جبت لهن البانيو، قلنا خلينا نسبحن نطلعهن. عندي ذنهم بعد عفتي مشكولات حتى ما يضوجن الطواير ويتبرجن بسرعه. وهذا البصل نطلعه وياهن، بقيته ويا هذا البرج حتى يطب ويطلع براحتهن. الطيور هم تريد تطلع بس هم اطلعهن حتى يسبحن. الشباب قالوا لي شوفنا الحلات، هاي الحله بعدها ما مبيضه بيها. هاي مبيضه، هاي فوق نطب عليهن حتى كلها حتى تسبح برا الطيور. كلها تسبح برا. شنو ايش عندي هنا بعد؟ ما عندي شيء هنا. عندي هاي همه طلعها خليه يسبحن. هاي ما عندي هنا، ما عندي هنا، ما عندي هنا، ما اكو. رجع هاي تعال سبحي سبحن ما سبحوا بالمي. هاي الشباب نصور لكم المقطع فيديو. هسه تقريبا ساعة بيش، يمكن بثلاثة هيج. بعد المي شلون صار. طبعا هيك قبل بالصندة خلي يسبحن خطيه كاتلين وسخ. طبعا الشغله حلوه ومهمه من تجلد الطيور، تذب لهم طشت هنا مال المي. فالطير شايفه هذا من يسبح يصعد على الستاره ويدشر نفسه. فمهم شغله مهمه، تخلي لك الطشت او فشي مثل هذا مال شعب مال المبرده تحط له بيه مي. الطير يسبح ويصعد يتونس، ما عنده شيء يعني. هذا منه يتونس يسبح يفتر براحته. يوم طياره مش عارف اليوم طيارات. ايه تروح الطياره، هاي الطياره العسكريه. فهذا الطير شو يسوي؟ يصعد ستاره يسبح يوقف يدشر نفسه يحفظ السطح يندل نطلع على المي مالته هنا يسبح يأمن بالسطح. يعتبره طبعا من البارحه واليوم صار مو البارحه، صار له اسبوع انا بعد سطح لا منظف لا دمار سطح. ان شاء الله احتمال يوم بالليل انظفه لو فشي وقع عن الصونده. نحط هذا الصونده بعد ما صار بي. خليه هسه هذا يصعد فوق. راح لفوق هذه سبحان. فالشغلة مهمة انه تخلي المي يمهن، الطيور تسبح من يمهن. يحط لهم المي. الطيور من تسبحن الطيور تصير ثقيلة يمك يعني بالسطح ما تطير، يقدر ياخذ له دائرة ويرجع ينكت نفسه يصعد، فيأمن يمك بالسطح أكثر وأكثر. شباب لونه مثل شوف هاي الطيرة محملة بيرديش بعد ذيلها شلون نازل. بحس هذا سبح وهذا يجي هنا على الحائط يدشر نفسهن على راحتهن، يحفظ المكان مالته مأمن عليه. يبقى هنا يدشر هذا
سبحان حبايبي، سبحان وشبعا سبح. بدنا نجاوب على تعليق من الشباب او السؤال. احنا قاري بس والله ما جاي يخطر شيء على بالي. شنو الاسئله؟ لكن ما احس اني انا عندي طيور ادى جلتهن كبار لو صغار. شوف، اذا لملوم حاول تزوجه ويكمش حله، بس يبى يطلع الفحل خليه يطير. الطيره لا، خلي الزق يلا. انا بالنسبه لي خليني زق، اني والفن اكثر تحبسهن هواي بالبرج، حتى شنو الطير يوالف ويا جماعته ويا الطيور وياه، يطلعن برا اكلهن جوا. تعلم تعلوم حلو يكون لك بيهم. تريد تشكيلهن اسبوع وتكمشن حلات ويبيضن، والنوب تفتح بس اشكال الفحل، تخلي الفحل يطير ياخذ له دايرين ثلاثه، والنوب فك اشكالهن. بس حاول تفرهن العصريات مغربيات كلش، حتى الطير ما يبعد بعيد. مغربيات احسن، تحرك بيهن من الستاره لهاي الستاره، تحرك بيهن ذني. اما الفرخات شوف ذني كاني حاطن بالمسرح، هسه قلت ايش قد حاطن بالمسرح، هذا غير ذني الجدد مال هذا الفرج. فتحطن بالمسرح، هذا يحفظ سطح، يشوف امه وابوه، يصعد هنا ينزل هنا، يحفظ وين يطير، يحفظ شكل السطح مالتك. تخلي بالمسرح مدة اسبوع، اكثر من اسبوع بكيفك. بعد انت طلعه بالسطح يتحرك يمنى يسرى ذني، دشره بي على كيفك. 7 دشر فرق، هذا عقله صغير، انت تعلمه، قل له هذا مكانك، هذا السطح مالتك، هذا البرج مالتك، هنا تاكل هنا تشرب، يتعلم مثل الطفل الصغير. ما تقول له يلا روح اشتغل، روح سوي لي، ما يسوي لك اياهن. تعلمه وحده. الكبير لا، دشره شو اسمه كم شحله وطير، فرتين ثلاثه المغربيات، طار عندك مرتين اخذ لك دايرين ثلاثه، انساه بعد ما عليه شيء. خلي اسد المي وارجع لكم شباب، لان راح يغرقنا هذا المي، انه سبحان تقريبا اكثريتهن. نرجع لكم. اي شباب، سدينا المي. في ذاك اليوم او البارحه سألني واحد قال لي عندي طيره جاني على الفيس، طيره عينها هيجي، اصور القى جفنها مسدود. غير افتح عينها اشوف جفنها شبيه، جوا العين عينها مرمده، جسطاب ريشه، جسطاب وصاخه. اذا وصاخه او ريشه، طلع الريشه او الوصاخه، طلعها وحط لها قطره هاي مال معقم، ما هي قطره مال البيت مالاتكم تستخدموها لكم. حط عينها مرمده، حط لها بنسلين، بس اعزلها على صفحه ما خليها بالبرج، لان الدهن البنسلين يلم تراب وهذا. اما ما تريد تحط ذني، تحط له قطره معقم او قطره مال التهابات للعين. اكو يمسحوها بشاي، انا ما امسح بشاي وما اسويها. او استخدم تتراس كلين، هذا استخدمه ليش اسمه بحطه بقلاص واغسل به عين الطيره، هذا يقتل الجرثومه والميكروبات داخل العين. اسم العلاج تتراس كلين، وحتى عندي مقطع فيديو تقدر تشوفه، دور عليه تلقاه بالمقاطع الفيديو ناشرهن، شلون اعالج العين ونخلصها من الالتهابات مالت العين. هواي شباب سألوني اسم العلاج، نشرته ذاك اليوم مال الالتهابات. تروح للصيدليه قل له شو اسمه كيفلكس مال سامره، كيفلكس عراقي مال سامره، هذا مال التهابات. احنا من بالعيمك الطيق تنشل، هذا تاخذ شو اسمه العلاج مال سامره تستخدمه الهن، هو هذا كله التهابات. لان انا من سالت البيطري وباعت عليه، قلت له شنو هذا؟ قال هذا علاج التهابات عامه. فانا باوعد، قلت مرات انا احتاج اعالج طيرين، اروح اشتري له كيسه ب 5000 دينار، انا عندي كبسول بالبيت مال التهابات، احطن بالمي هو يعالج. وما شاء الله انا عندي مش العلاج وعالج لي، يعني الطيور عندي تعالجن. وهاي حاول انت مو اي شيء تجرب على الطير، اي علاج كذا وجربته للطير، شوف الطير ايش بيه ما بيه، شو تخلي له علاج ما تخلي له علاج. تحدد نوع المرض اللي عنده، نوع الشيء اللي عنده، مو قبل
حط له من هذا، حط له من هذا. ترى الطير مو محل تجارب، كثره العلاجات هي توقع الطير. انا والله زعلان وضايج على الولد، مكتوب اسمه السطح المميز. اجى فتره من الفترات هو خطيه دعم قناتي. ما اني اقول يعني هذاك يوم خطير عنده الحمر مالاته ميتات، وعنده الطير هم عنده يمكن ميت من هذا مال زينه. انت صوتك والله صوتك. انا طبعا راسلته ودزيت له تعليقات، قلت له اكلك غلط، الاكل مالتك غلط، العلاج استخدم هذا الهن. عده قلت له عندك سلمونيلا ما عندك نيوكاسل. سلمونيلا عده مرض سلمونيلا، يصير الضرق مالته اخضر بمثل الطبخات، هذا علاجه. اما اجيب لك قلت لك كيس كامل مال التهابات وناشر صورته وعلاجه فعال ومو طبيعي، خلال 10 ايام اسبوع طايبات. انا اقول لك هو 5 ايام اسبوع طايبات. اما هذا تستخدم هذا الكفلكس تعطينا مال التهابات وعلى كيفك شوي شويه وياهن. الاكل اللي تستخدمه غلط، هو اللي وقع الطيور وسوى هذا المرض. هذا الاكل البلجيكي وغيره، هذا اكل خربان فاسد منتهي صلاحيته شباب، والله منتهي صلاحيته ما يفيد. يا يجيب طيور القى طيوره مريضه القى من هذا الاكل انا جايبه من خوش نوعيه. عم وكل طيورك خطيه بهالركبه هاي، وكل طيورك 5 شغلات، لو عدس لو قرطب، هذا يكون نظيف مو مزرف وبيدود، ها، وقرطمان هذا الابيض، قرطب الابيض وقرطمان شو اسمه هذا مثل العدس يصير حبايته مثل المربعه، هذا زين اذا حد لقاه نظيف زين بالزق. والطين حنطه ودخن، وهاي عوف البقيه بعد عدس وقرطب ودخن وحنطه، وهذا الحبايه البيضاء القرطمان، القرطب والقرطمان والعدس ذن تخبطهن كافي الهن. تريد خلي مال الشامي هذا الذره الصفراء بس لا تشتري من عندهم، اشتري من المحلات، هم يبيعون 750، اشتري من المحلات يبيعون الكيلو مالته ب1000 دينار. هاي مالته نظيفه يعني صالحه حتى الانسان ياكلها، مو خربانه دائما تخرب، اذا مو نظيفه ما وكلها للطيور. هذن الشغلات غيرهن ما اعطي للطير، يوقع عن الطير ويمرضنه. الاذره الحمراء، الاذره البيضاء، الثلجيه، ما ادري غيرها ما اعطيها. اللي قدام انا تجربه وياهن، ومن النوع المعتني بالاكل مالتهن. اكبر غلط اعطي ذن الشغلات، الماش، القلوياي، الاذره شو اسمها هاي مثل اللوبيا حاطينها كل ما ذاك اليوم يسمونها فول، وشنو الله وكيلك لونها صار مثل الجوزي. الاذره الحمراء الثلجيه غيرها ما اعطيهن. طيره هذا حبايتها مره التعب الفرخ توقعه ما تقوي. اقوى شيء هو للزقول هذا حطيهن حنطه والاذره الصفراء وعدس وقرطمان وقرطب والدخن، غير ذا ما اعطيهن. والحمد لله شكرا ذا طيوري ومتابعيني بيهن. انا هذا كاستخدم الي للخبطه. انا ما احب اطول عليكم المقطع الفيديو واسوي كلش طويل وضوجني هم بالنشر. وهذا انا هذا اليوم العدي قدمته لكم، وانتظروني باكر ان شاء الله اقدم لكم على المطيره ما تني. انا هسه خطيه سباحتين وهاي فعوفن يشمسن وراح انزل. لا تنسونا باللايك، فعلوا الجرس حتى يوصلكم شكو شيء جديد.